السلام عليكم، مساء الخير عليكم البنات، اش راكم؟ سلام سلام البنات، الحمد لله، نحمد الله ونشكره. اش راكم البنات؟ الله يا الله يا ربي. سلام سلام، اش راكم البنات؟ الله يا الله. واش راكم البنات؟ السلام عليكم كاملين. ماذا بيا البنات اللي يسكنوا في ام البواقي ولا نواحي ام البواقي، اختنا راهي محتاجتنا. انا ندائي الناس ام البواقي، وراهم الشاويه، وراهم صحاب النيف، وراهم الجزائريات الحرات. يا اخي احنا معروفين بالنيف. C'est le moment، يلا. اللي دخلوا عندي هذو غير ماشي من الشرق، نشوف فيهم غير صحاب الغرب والوسط. وراهم صحاب l'est، وراهم الشرق، وراه صحاب الناس بلادي. وراكم وراكم بنات بلادي، وراكم وراكم الشاوية، وراكم. السلام عليكم. السلام عليكم. Bon البنات، ندائي البنات صحاب الام بواقي. واش كاين ناسوسو؟ راهي الاخت لوزة محتاجتنا، راهي في السبيطار ما تقدرش تتحرك، لازم واحد يتهلا فيها. Elle porte des couches، ما عندهاش شكون اللي يدير لها les couches، شكون اللي يغسل لها، شكون اللي يوكلها، ما كاش. ميرسي سلمى، ميرسي اختي، ميرسي سلمى. T'habites où اختي؟ T'habites où؟ T'habites où؟ قولي لي سلمى، parce que هذوك البنات اللي دخلوا نعرفهم وين يسكنوا. Est-ce que tu habites en France, tu habites en Algérie, tu habites où؟ ناتشاني السلام عليكم، واش راكي اختي؟ يلا يا الفحلات، يلا يلا، والله المخلوقات قطع القلب، انا شفتها انايا والله قلبي وجعني. سلام فاتي، سلام سلام عليكم كاملين. والله c'est triste والله. امين. دعواتكم البنات، ادعوا لها، اللي ما تقدرش تمشي عندها تدعي لها، تدعي لها يا رب. البنات اللي ما يقدروش يروحوا لها او ما يدعوا لها، ندائي البنات ولاد ام البواقي. يا انيس السلام عليكم اخويا، السلام عليكم ولدي. يلا يا بنات، يلا يلا يلا، وراكم بانوا بانوا بانوا، وراكم. الاخت راهي مريضه، لوزه راهي مريضه محتاجتنا. يلا يا البنات يلا، وراكم يا اخي تقولوا الجزائريين تاع النيف، ها وراكم تاع النيف. علاه مغاربه متحدين غير حنا اللي لا؟ علاه on est à l'abri de rien. قادر انا غدوه، قادر انت، قادر الاخرى، on peut pas، on est à l'abri de rien. ادعوا لها، واللي راه في الجزائر مشي عندها، عاونوها في سبيل الله، عاونوها يا ناس، عاونوها. هذه اختنا، هذه بنتنا، بنت بلادنا، من شرقو من غربو. يلا يا البنات في ميزان حسناتنا، دروها على وجه ربي. ديروها على وجه الوليدات هذوك الصغار اللي عندها. راجلها راه مغبون، ما بيه يخدم، ما بيه يمشي لها السبيطار يبدلها la couche. يا ربي يا ربي يكون معاها، يا ربي ربي يشافيها، ربي يبعد عليها الضر. يلا يا البنات عاونونا، عاونونا بالدعاء. ما كاش وحده من ام بواقي ولا les environs تاع ام بواقي تقدر تمشي عندها. كاين الزحمة، تكون الزحمة واحد ما تلقيه. وراكم وراكم البنات؟ لو كان نخرج لكم نعيط ونسب كامل يدخلوا. ومن قلت لكم ديروا اليد في اليد وروحوا عاونوا بنت بلادكم، ما كاش وحده كاين. قلوبكم كاع كيما هكا. على المغاربة خير منا، خي هذه بنت بلادنا يا اخي. يقول لك اللحم كي يخنز يرفدوه موالي، هذه بنت بلادنا مهما كانت ومهما غلطت، هي بنت بلادنا. ادعوا لها، واللي يقدر يمشي لها يمشي لها. والله ويحل الحدود غير نمشي، اقسم بالله العظيم دين محمد حارم عليا. لو كان يحلوا الحدود والله غير نمشي، نمشي ونبات معاها، اقسم بالله. سلام عليكم كاملين. اي اختنا، اي بنتنا، والله غير حرام، والله انا شفتها قلبي تقطع. يا ربي يجيب الخير، يا رب يا ربي يجيب الخير. من بعد نقول لك اسوس الوهرانيه، من بعد نطلب الاخت لونيسات دير حل لهذا الشيء كامل، ماشي غير انتي ولا كامل، كامل اللي عنده. مونيا ما تعرفيش وحده من السوق من ام البواقي؟ je sais سوسو. مونيا ما تعرفيش وحده في ام بواقي؟ عندنا اخت مريضه، مريضه في حاله، على بالي انت في عنابه، ما تعرفي حد في ام بواقي؟ Salima, il faut. Attends, qu'est-ce qu'elle a dit, Adam? Non, Salima, il faut la mettre à la. Eh oui, mais il faut la mettre à la clinique. Elle n'a pas les moyens. Elle n'a pas les moyens. Il faut l'aider. Il faut l'aider. اللي راهم هنا في فرنسا ولا في l'Europe 20 اورو، واللي راهم في البلاد ب10,000. معليش باللي كان 10 20 باللي كان، لازم نلمو لبنتنا. ديروها فين clinique ولا ديروها وين يتهلوا فيها. طفلة صغيرة ماهيش كبيرة لوزة، طفلة صغيرة وعندها الولاد صغار والإمكانيات تاعها قليلة. عاونوها يا عاونوها بنت بلادكم، حسبوها صداقة، حسبوها عاشوره، حسبوها je sais pas moi. دين عليكم. ما صمتيش نهار في صغرك كفلي بيه بدراهم بديها ونويها. درتي حاجة اللي باه يغفر لك ربي عليها، نويها في صدقة في دوزة. يلا يا البنات، يا بنات بلادي، يلا on est à l'abri de rien. نلوم عليا وغدوة عليكم. انا عمري ما حطيت بلي ولدي مرض لي، ها راني فيه، راني معذبة معاه. هذه اختنا بنت بلادنا. Il faut cotiser, oui, il faut cotiser, il faut cotiser. نعاونو بعضنا بعضنا بنات البلاد. علاه المغاربة غير ولا توانسة ولا جنس واحد آخر غير يتحركوا كامل يجوا؟ علاه هما خير منا، هما عندهم النيف علينا. علاه ما نديروش اليد في اليد نعاونو بنت بلادنا؟ غلطت كاع غلطو، انا كبيرة غلطت. وعليكم السلام ورحمة الله. كاع غلطو، لسان ما فيها ضم. اليوم راهي بما بينها وبين خالقها. ماشي انا اللي نحاسبها ولا انت تحاسبيها، كان رب اللي خلقني وخلقك. نعاونوها بنت بلادكم. Ça arrive à tout le monde, oui. C'est pas en France, Mounia. ماشي في فرنسا، في الجزائر، في أم البواقي، في أم البواقي. والله يا مونيا انت الحنينة، قسما بالله قلبك يوجعك. تشوفيها طفلة صغيرة عندها زوج ولاد، طفلة وطفل، تشوفيها والله نعرفك يا مونيا، نعرفك قلبك حنين، وتشوفيها ولا قلبك يوجعك. اي بنت بلادنا، انا ما نشرق ما نغرب، أنا فهمتها. البلاد مونيا، في البلاد، في أم البواقي. C'est pour ça سقسيتك قلت لك ما تعرفي واحد في أم البواقي، طفلة ما عندهاش، لا غالب عليها. عاونوها بنت بلادكم، حسبوها صداقة، دين عليكم. ما قلناش بزاف، ما قلت بالشي اللي تعطيه، بالشي اللي تعطيه. عاونوها، نخرجوها ندوها في dans une clinique، parce que السبيطار اللي ما يتقاسي، راه يتقاسي المسكينة. راكم على بالكم المستشفيات تاع البلاد كيفاش دايرة، على بالكم، باش كيفاش نحكي لكم، على بالكم. ودعوا لها اللي ما تقدرش بذراعها وما بلسانها، تدعي تدعي، parce que تجي نهار وين تحتاجي انت فاني، انت فاني تجي نهار وتحتاجوني على بغي يعني قلتها لكم. طلبوا لها ربي، طلبوا لها ربي يفرجها عليها ويرفد عليها هذا البلاء اللي عطاه لها ربي. Elle est vraiment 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 malade. السلام عليكم شاشيلة. Elle est vraiment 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 malade. والله ربي يجيب الخير. Je parle de Louza. Je parle de Louza, voilà. نهضر عليها، نهضر على بنت بلادنا. Bonsoir Pinto. Tu vois, tu m'as compris, je parle de Louza. اطلبوا ربي يشفيها، امين، ربي يعافيها يا رب، ربي يخفف عليها يا رب، ربي يخفف عليها ان شاء الله. وكل كلمة قلتوها في ميزان حسناتكم. دير الخير ونسيه، دير الخير ونسيه، يوقف لك، ما تحسيش كاع في وين يوقف لك. Chachila, tu m'as demandé d'après elle, elle est malade, elle est vraiment malade. ياسمين السلام عليكم. طلبوا لها، عاونوها بنت بلادكم، مهما كانت بنت بلادكم، مهما كانت. كاع غلطنا، كامل غلطنا، انا الاولى. واحد كيطلب السماح ما يطيحش من قيمته، يريح ضميره. شفاء لا يغادر سقما. وين نطلبوا لها شفاء؟ Bonsoir Mimi Lok. Louk, oui, ça se prononce Louk. ربي يشفيها ان شاء الله، ربي يشفيها، ربي طهور ان شاء الله، طهور يا رب. هذيك الوضعية اللي هي فيها ما تمنيهاش لعدوك، والله ما تمنيها لعدوك. Bien sûr قلبك يوجعك، bien sûr المؤمن هذا هو. J'ai pas compris ce qu'elle a dit. لوزة، قلنا لوزة راهي مريضة، لوزة الأخت لوزة تاع أم البواقي. Elle est hospitalisée، ربي إن شاء الله يكون معاها، ما تقدرش تنوض. ياسمين أني قلت لكم الأخت لوزة، قلت لكم الأخت لوزة مريضة، اليوم هي، غدوة أنا، غدوة أنتي، غدوة الأخرى. On est à l'abri de rien. ها شوفوا الزلزال اللي صرات. شفتو tremblement de terre؟ شفتوه؟ الناس في البرد راهم راقدين برا، شفتوها؟ On est à l'abri de rien. يدير واحد الخير وينساه. حسبيها تيغليغ، حسبيها تيغليغ وحطيتي فيها، توقف لك نهار، توقف لك، ما تعرفيش كاع شكون اللي يجيب لك حقك. Oui, OK, y a pas de problème. OK ليلى، بعد نهضر معاك في الواتساب، y a pas de problème. Oui, mais faut les ديروا اليد في اليد. La maladie touche tout le monde, bien sûr. On est à l'abri de rien. ربي عالم، ربي هو اللي. Est-ce que tu as entendu le châssis là pour le tremblement de terre؟ يا السلام عليكم. سلام اختي، سلام. يا انت من اي دولة، من اي بلد؟ يعني je veux dire la ولاية ولا منين انتيا؟ Tu peux me répondre, s'il te plaît؟ Peut-être j'aurai besoin de toi. Est-ce que tu peux me répondre, Yatia؟ De quelle ville؟ Peut-être j'aurai besoin de toi. Tu es de quelle ville؟ البنات، راني ندير نداء الأخت لوزة، elle est malade، وقفوا معاها. Tiens, t'as acheté le pain؟ Hein؟ Tu as ramené le pain؟ Non. Va, sors-le-moi du congélateur, vas-y. Non, laisse, je le fais moi, vas-y. Bonsoir tout le monde, البنات. Il y a des dégâts, oui, il y a des dégâts. Oui, Hour, il y a des dégâts. Yatia, est-ce que tu es de Oum el-Bouaqi؟ Tu es médecin. Tu peux pas aider notre sœur؟ Parce que j'ai entendu hier que tu as dit que tu es marocaine. Maintenant, tu dis que tu es d'Algérie. Je sais pas, Yatia. Ah, tu es médecin. Est-ce que tu connais des gens sur Oum el-Bouaqi؟ Tu dis que tu es médecin, mais hier, moi, j'ai entendu que tu as dit que tu es marocaine. J'ai rien contre toi, mais j'ai pas compris. Bon, si tu peux nous aider. معليش، كي يما كي انا كاع خوا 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 في الاسلام. Est-ce que tu peux nous aider؟ عندك des connaissances في ام البواقي، في l'hôpital تاع ام البواقي؟ OK، معليش حنونه، معليش. Dis-moi, puisque tu es médecin sur Alger, est-ce que tu as des confrères؟ Est-ce que tu as un confrère à l'hôpital de Oum el-Bouaqi؟ Peut-être tu peux nous aider. Lisa, il y a notre sœur Louza, أختنا، بنتنا، Louza راهي مريضة. Elle est malade, elle a besoin de. Eh ben, tu peux pas nous donner un coup de main؟ Puisque tu dis oui, tu connais. Est-ce que tu peux؟ Dis-moi devant tout le monde là, oui, tu peux. يلا اختي، لا تقدري تعاونينا عاونينا. سلام عمران. Est-ce que tu peux nous aider؟ الأخت لوزة مريضة. مريضة mais vraiment malade. كي نقول لك malade, malade. Elle peut pas se lever. Bon, البنات هم قالت لي oui. أبا روحي لي من بعد en privé وقولي لي. OK, y a pas de souci. OK, y a pas de souci. D'accord. Je donne ses coordonnées. Vas-y Lila, vas-y. Bonne soirée, vas-y. OK, y a pas de problème. Bon, الاخت يا قالت كلميستا sur Alger, elle peut nous aider. بالك عندها des confrères à l'hôpital de ام البواقي. ماذا بينا تعاونينا، ماذا بينا اختي. هذه اختنا، هذه بنتنا، بنت بلادنا. OK, y a pas de problème. Oh là. Non, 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 non. شوفي يا تيا، on parlera ça après. Laisse de côté. يا اخي انت راكي تقولي moitié moitié. On parlera ça après. Ok, Yatia, ok. Oublie, oublie ce qu'elle a dit le Onissa hier, oublie tout, oublie tout. Nous, on a besoin de toi, on a besoin de tout le monde. بنات بلادنا، اخواتنا في الاسلام، ما انا ما نشرق ما نغرب ما والو، انا عندي كاع كيف كيف. Alors, notre soeur, elle a besoin de nous. Si quelqu'un peut l'aider, اللي يحب يعاونها يقول لنا نعاونوها. ماذا بينا نحطوها في dans une clinique privée parce que في l'hôpital راهي مسكينه، راهي مغبونه بزاف، vraiment بزاف. اللي قادر يعاونها ب les couches، اللي كاين يعاونها بالدواء، اللي كاين اللي يقدر، اللي يقدر، اللي يقدر، اللي في ام البواقي، يسكن في ام البواقي، يروحوا عندها، طلوا عليها، طلوا عليها. نسوا باللي لوزة، نقولوا مرا بنت بلادنا ما عندها حد، نقدروا نوقفوا معاها. Oubliez tout. On est à l'abri de rien. اليوم عليا وغدوة عليك. شاري دالة. Toi, tu es à l'hôpital Mustapha, mais elle est à l'hôpital de أم البواقي. راهي مغبونة بالبزاف، راهي ب les couches، ما قادرش شكون يدير لها les couches، شكون يغسل لها، même يعني ماديا راهي محطمة ومعنويا. لا غالب، لا غالب. كي نكمل ال live راح يختي هذا معايا. Bon, اللي يحب يعاونها يجي يهدر معايا ولا يهدر مع الاخت ليونيسا، نصوبوا لها حل ونعاونوا بنت بلادنا. واللي قال كلمه واللي ودعوا لها، دعوا لها يعني دعوا لها، طلبوا لها الشفاء العاجل. واللي قال كلمه مليحه في ميزان حسناته. ونقول لكم بارك الله فيكم، وما تنسوش هذه الدنيا دواره، الدنيا دواره، on est à l'abri de rien. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله أختي، إن شاء الله. هاي مع السلامة.